ما شاء الله. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ما شاء الله. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. الله الله ما شاء الله. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن ما شاء الله. بارك الله في صوتك. أحسنت. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. من شر ما خلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قاري إبراهيم صاحب from Gilgit. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله. الله. ما
أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. محترم